فقد سقطت من العقد الثمين الجوهرة. قبل سيوف الغاصبين ليصفحوا، واخفض جناح الخزي وارجو المعذرة، ولتبتلع أبيات فخرك صامتا، فالشعر في عصر القنابل ثرثرة، والسيف في وجه البنادق عاجز، فقد الهوية والقوى والسيطرة، فاجمع مفاخرك القديمة كلها، واجعل لها من قاع صدرك مقبرة، وابعث لعملك في العراق تأسفا، وابعث لها في القدس قبل الغرغرة، اكتب لها ما كنت تكتبه لها تحت الظلال وفي الليالي المقمرة. يا دار عبلة بالعراق تكلمي، يا دار عبلة بالعراق تكلمي، هل أصبحت جنات بابل مقفرة؟ هل نهر عبلة تستباح مياهه، وكلاب أمريكا تدنس كوثرة؟ يا فارس البيداء صرت فريسة، عبدا ذليلا أسودا ما أحقره، متطرفا متخلفا ومخالفا، نسبوا لك الإرهاب صرت معسكرة. عبس تخلت عنك هذا دأبهم، حمر لعمرك كلها مستنفرة، في الجاهلية كنت وحدك قادرا أن تهزم الجيش العظيم وتأثره، لن تستطيع الآن وحدك فخره، فالزحف موج والقنابل ممطرة، وحصانك العربي ضاع صهيله بين الدوي وبين صرخة مجبرة. هلا سألت الخيل يا ابنة مالك، هلا سألت الخيل يا ابنة مالك، كيف الصمود وأين المقدرة؟ هذا الحصان يرى المدافع حوله متأهبات والقذائف مشهرة، لو كان يدري ما المحاورة اشتكى ولصاح في وجه القطيع وحذره. يا ويح عبس، يا ويح عبس، أسلموا أعداءهم مفتاح خيمتهم ومدوا القسطرة، فأتى العدو مسلحا بشقاقهم ونفاقهم، وأقام فيهم منبرة، ذاقوا وبال ركوعهم وخنوعهم، فالعيش مر والهزائم منكرة. هذه يد الأوطان تجزي أهلها، من يقترف في حقها شرا يرى. ضاعت عبيلة والنياق ودارها، لم يبق شيئا بعدها كي نخسره، فدعوا ضمير العرب